السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما نبدو هضرتنا وكلامنا بالصلاة على الحبيب المصطفى عليه ألف صلاة وألف سلام. توحشتكم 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 بزاف. على بالي بلي راني نطول باش نحط les vidéos، ولكن المهم عدنا والعود أحمد إن شاء الله. هنايا جبت لكم مشترياتي، نص ماشي للأمانة ماشي كاع رمضان، ولكن كيما نقولوا حنايا شي صوالح لرمضان. وبغيت نعطيكم les prix. هاد ال supérette تاع فكروني تاع سالمين، هذا des promotions ملاح اللي بغات ت profiter تنقص شوية صوالح، parce que عارفين باللي من يقرب رمضان les prix يعاودوا يردوهم كيما كانوا ولا اكثر. الحاجة الاولى اللي نبداو بها، رحت جبت نواضري، جبت الورقة تاع les achats. هايلة هاي الورقة، لا هاكا شفتوا ماش كاع تشوف هكا الورقة تاع les achats باش نعطيكم à peu près الصوالح اللي نسحقوهم، surtout اللي نسحقوهم في رمضان. alors غادي نعطيكم les prix تاعهم، les promotions اللي راهم دايرينهم. الحاجة الاولى غادي نديروها ولا نبداو بها، معليش هكا باش نقصوا على رواحنا. هنايا هذه كاب لقيتهم دايرها promotion. هذه تاع انا شريت وحده تاع رطل، شريت كيلو لرمضان، parce que déjà بقيت لي وحده هنايا راها عندي، وانا ما نديرش بزاف الطماطم. الطوماطيس هذه ما نستعملهاش بزاف، كاع عادة ندير quantité صغيرة. المهم هذه تاع كيلو اللي غادي ندسها لرمضان. هادو دايرها promotion، هاد الصغيرة يبيعوا فيها 11005. دوك نتاكد معاكم. هايلة طوماط، هايلة كما قلت لكم شيرات، هايلة 11005 11100 دورو. وها هذا دايرها promotion. بدينا بالطوماطيس. هنايا لقيتهم هذه بيفا، هذه اول مرة نشريها، هاد la marque تاع شوكولاتة الطلي تاع بيفا، يبيعوا فيها 29000 ونص، يبيعوا فيها هايلة. الاخرين يبيعوا فيهم 36 37 ça dépend. هايلة بيفا قلت لكم يبيعوا فيها هايلة 29000 ونص. نبغي نوريكم هكا باش تاكدوا من les prix. ها هي لا هايلة بيفا à tartiner هايلة 29100 دورو. قلت لكم الاخرين اللي مضايرين les marques اللي نشروهم يبيعوا فيهم 36 37 كل marque وكيفاش. نجربها ومن بعد نقول لكم est-ce que مليحة، est-ce que عجبتني ولا لا. نزيدو صح، هادو خاطين رمضان، هادو اللوبيا والعدس هادو خاطين رمضان، ولكن يحسبوا غلاو وال prix تاعهم زادوا فيه، راه 28000 الكيلو اللوبيا، والعدس ثاني 29000 الكيلو. نقلوهم هادو بيها باش نكملوا مع صوالحنا. دروك نروحوا الروزه 17000. هذا ما لقيتش la marque اللي نبغيه هنايا، جبت هذا ستار يدير 17000. زيدوا الطعام راه يدير 17000، الطعام تاع ماما راه يدير 17000. هذا جبت زوج تاع ماما وجبت وحده تاع سفينة، لاني غادي ندس كما قلت لكم غادي نقلع رمضان. هايلة وكان déjà عندي من قبل، دوك نشوف نوريه لكم. كانت عندي ماما تاني راني جربتها، لقيتها بزاف شابه. انا الطعام ندير به السفه، ولكن سفينة شوفوا سفينة للطعام تاع المرقه، ولكن انا شريت ماما للسفه، لانك شوفوا لا كنت تقربوا وتشوفوا la différence، الحبة تاع ماما تجي رقيقه على سفينة، c'est pour ça نستعملها. جبت زوج للسفه الرمضان ان شاء الله. نزيدو نروحو ça y est. الشيدر هذا يدير 9005، هذا يدير 9005، voilà يدير 9005. انا في الحقيقة كنت نحوس على la marque الاخرى اللي جربتها، كنت déjà بارطاجيتها معكم، دوك نوريها لكم. مازال عندي وحده في الفريجيدير. انا للامانة عجبني هذا ماشي هذا مازال ما جربتهاش، ولكن هذا بزاف شباب بنين في les pizzas في les gratins، يجي بزاف بنين ويذوب معنا. هذا ديروا له capture الشيرات par rapport لهذا. وشريت une marque troisième، شريت هذا تاع شيزي، راهم presque كاع ال même prix. هادو تاع هكا les boudoirs يديروا راهم يديروا 10000 9000 كيما قلت لكم 9005 ولا 10000. شريت هذا بلا ما نشكرها لكم، déjà بارطاجيتها معكم. نروحو دروك ça y est، gratin cheddar، spécial cheddar، sachet congélation. هادو شريت هذا، كاين كل واحد كيفاش يبيعهم، هما دايرهم 7000. صح الكاطو تاع الشروق، انا ولادي شوفوا يموت ولا حاجة سموها كاطو تاع الشروق. alors جبت لهم زوج تاع العلب تاع بكري، هذا تعقلوا عليه. alors هذا جبت لهم زوج باش يتقهووا به ولا نزيدو. وفا شايله هذه، وفا شجبت، وفا شجبت، وفا شجبت، وفا ما عرفتش شيرت شايله وفا. صح المهم نزيدو صح كاب طوماط تاع الكبيره. شوفوا باش تعرفوا بلي la promotion دائما تلقوها في ال côté الكبير، parce que هذا راه 21000 تاع الكيلو. هايلة، شوفوا l'image ما بغاش كتشوفوا باللي يدير 21000 تاع 1 كيلو. ها voilà، 1 كيلو 21000، تما تتقام لكم الوحدة 10500، 10100 دورو لل 500 غرام. طلعتوا لها حساب ولا لا؟ 10100 دورو لل 500 غرام. alors تشرو هذا عندكم خير ما تشرو زوج من هادو. من تشري زوج من هادو تتقام لك ولكن انا عارفيني باللي نبغي حاجة سموها كاب. alors مين تشري زوج من هادو تتقام لك 23000، ولكن مين تشري هذا تقام لك 21000. دائما نخمو كيما هكا، انا دائما هذا هو تخمامي باش ندير les économies باش نقصوا شوية على رواحنا. اي وفا هذه تاع papier hygiénique، هذه فيها 8، يبيع فيها 20، ما فيهاش 4 كيما مضارين نجيبوها نوريها لكم. هايلا هايلا، هذه تاع وفا فيها 8، فيها étage فيه 4 و l'étage الثاني فيه 4. essuie-tout تاع الكوزينة ما جبتش parce que عندي، ولكن papier hygiénique هذا تاع les douches وال sanitaire راني جبت كيما هكا 4 يحسبوهم 20000. تما تقام لك لي و8 20000، كي تقام لك 4 ب 10000. كافي اروما، الاروما راها 21500. هذا انا ثاني جبت بزيادة ثاني باش ندسر رمضان ان شاء الله. هذه راها 21500. انا نبغي اروما نبغي ولا 1001، ولكن اغلبية نبغي اروما. سفينة 16000، سميت تاع سفينة، طعام تاع سفينة plutôt. صح اللونتي هضرنا عليه كي 5 كيلو. السكر راه زادوا فيه شوية، راه 44000 5 كيلو. انا شريت هذا هاد الخطرة، شريت هذا تاع 5 كيلو. هكا باقي لي من الشهر اللي فات وباقي لي من الشهر اللي قبله، parce que شريت ب les kilos. alors نقص وقلعت بالك راني قالعه واحد 3 كيلو ولا 4، دوك من بعد نفيريفي parce que كيما يفهمكم انا من الشهر من نقضي الشهر نتاعي وتبقى لي حاجة نديرها بلي ما كانش. Surtout هادو الصوالح اللي نعرفوا بلي نسحقوهم في رمضان، كيما القهوة، كيما السكر، كيما الدهان، كيما les fromages. هادو تنجمو كونسيرفوهم في ال frigidaire. Alors نشري، ولكن من تبقى لي ما ندير كلي بلي صوالح ما كانش في الدار باش من نسحقهم نلقاهم عندي. صح طوماط هضرنا عليها، صح la levure 14000 تاع الخبز هذيك الصغيرة. كاين حاجة اخرى هذه، كاين حاجة اخرى راها promotion دوك نهودوا لها اللي هي موندور. كاين شوفوا شريت زوج تاع الموندور لها 69000. شريت زوج تاع موندور، شريت تاعها واحدة رمضان وشريت وحده باش نستهلكوها دابا. شريت هذه شريت هذا في الغوج، اول مرة غادي نستعمله في ال rouge goût ادام للمملحات، les tacos. اللي شريت هادو صح les sacs poubelle. دوك نوريكم الزوجة parce que الزوجة حليتها. هايلة la deuxième هذه خاصة ب les sandwichs الذوق الرفيع غوده. عندهم كاع les goûts، عندهم بزاف بزاف تاع les goûts. Alors هذا تاني موندور شيرات. ها voilà ندوركم باش تشوفوا la marque. ها voilà هذا تاني. Mondor. Alors شريت هادو زوج تاع les goûts. شريت هذا goût edam، ما على باليش هذا ال goût تاعش، ولكن تاع ال spécial تاع les tacos، تاع تستعمليه ثاني في المملحات، تستعمليه في البوراك تستعمليه. وهذا تاع les sandwichs، هذا كلينا منه البارح plutôt، mais غير جبته منها وليداتي حلوه. Alors هذا goût تاعه بزاف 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 شباب، عجبنا. وهذا غادي ندسوه ان شاء الله لرمضان، ربي ان شاء الله يلحقنا رمضان بخير وعلى خير. Par rapport الزيت شيرات اللي راهم يسقسوني على الزيت، انا جاب لي راجلي تاع 5 لتر، تاع 5 لتر، اللي راها تحوس على البلاصة وين تلقاه. انا راجلي mais راه عارفين الشيرات اللي متبعوني، عارفين بلي في تليلات. Alors دائما يروح يخرج من la ville، يروح للتليلات في l'autoroute، في ال centre commercial، عند راحت ليه. المهم داخل في ال centre commercial كاين une supérette كبيرة راها حاله. Alors دائما يشوفهم هكا خارجين بالزيت، يقاري كارا. Alors لقى لي الزيت مخط، مرة على مرة يجيبوا تما. تضربي دوره وتشوفي انت وزهرك، ولكن انا نشرو من تما الزيت تاع 5 لتر مرة على مره، خطره على خطره راهم يجيبوا. هذه شريت مشترياتي لرمضان، ان شاء الله يدخل علينا غير بالصحة والهنا. هنا شريت هاد الديول، شريت لهم les فريتات تاع التاكوس اللي قلتوا لي ما تشريش تاع 10، تاع 10 هما اللي راهم يديروهم رقاق. شريت تاع 6 درت عليكم، دوك نشوفوا من بعد من نحلوهم، دوك نشوفوا la qualité تاعهم كي دايره. وشريت هنايا هذه تاع جداتي، ولكن انا نفضل اللي لقات تاع العائله، parce que تاع العائلة عجبوني بزاف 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 تاع العائله. المهم شيرات هذه هي مشترياتي، ما نسيت حتى حاجه. المهم قال لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، في صحتكم، احبكم في الله. شكرا لكم. اللي حياة بغيت تسقسيني على حاجة تخليها لي في ال commentaire، اكيد غادي نرد عليكم. بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، في صحتكم، احبكم في الله، الى الملتقى، السلام عليكم.